بيتي واقع خلت الشح بر كلتا مئة شح بر مالتي كلتا مئة شح بر وورق ساعة كذي أحسن لله مالتي يوم أنا خاولي بك أدخل نقر أنا سلام كفتر مسيلني ينبر بتحق خوص أيه بك قالوا ما عندي يتحق خوص أيه إلى مالتي نا عليك كم تفكر أو قدميو أنا يفكرك أيه لا تناقراته سلام سلام كلكم تخاتاتلتي ناي زايد حاوشاويت كمية لكم أنا سلام الله أملاخ مسكن كمت سلام لله سلام كتكون اللي خابل بي منه إلا موون كمت المدد عليك سيحي زي ما زينه قدمي أجن بيت سوليكم كم ناوز channelي بيت سوكونو سبسكرايب ناقوركم بيت سوليكم كعشر لايك ناقوركم مبرت تاخ ما يفعليني أتم تبرتات أنهم كع أسكابيري خورالي خابل بي إلى مسكن أنا لو معاتي እንታይ እቲ ዘሎ ናይ ልባያ ቅድሚኡ ተናገራት ተዘላ ማለት ኢና ኣሌክስ ቤቲ ማለት ቤተልሔም በቃ ኣነ ኣሌክስ ሰላም ልኽፈጥር ወላ ውሽጥኻ ዝኾነ ነገር ሒዝካ ነቱ ብደገ ዝነበረ ቀዳማይ ህይወት ንኸይተበላሺ لخلو سلام كتجبر بقى السلام كجبر كالرجاجة إلى أي لعلي تحتينا على كنيرة جن من ملوت أولن سلام لما سألن أنا أدخل إذن النجر زلوناتي هيوت كمي كم زلوناتي هيوت كل خنا قرأي لما عتي لا مالتيو كل خانة جرات الله بقى بزحية أنا جرات الله مالتيو أنا بزحت وداتي فلت بزحت ودات كعريه كم عليكس لرخوكو خم عليكس الرخوكو بك أودجن من ميلانيات ولا مالتيهم هنا دوم عنتي كل نجر كنا جريه لا يا متى زلا نجيرات تخعني مالتيو أما يمرع انتاي مفكار تفكروا مهانا بقلت ايه قدم تناقرات ناس انا هيا الفاميلي مالتيو او قدمي ايجن انتا ايو خبلا بك انا سلم الزراو كويدي النيلا بك اقونا على تزاربي نالا انا سيفكرك هايلاتو انتا اختب اللي خوالي لجسخاء بالطعم دنقيس وبالطعم معاتي كاوخا ملسها بلا برانكي جيركا برانكي ويلاتو مخنياتو قصر يا أيام بر أنا ونفات يكي لولا يمسيلوا نيرو فشيلا مالتيوم خاو قصر كل نجار مسرعيتك بقى برانكي إلى وقاريز أتا مالتي كل لوش تحيز مالتيوم بر برانك خو رئيسي كرمي برانك ندر تخوان نيرو كرمي انتايلاتنا أنا كل زلا قبل بيزلا كل خلنا قرأيين ديالاتنا انت يا خوينا خمدي لسي نعليك برانك خو رأيه انا صفتك ايه فكرك ايه بقايلس برانك خو رأيه انت كامل من اللي سليكع كاو خسمعيه ختلنا نيرايا نحنا مالتيو دين بقى نايل بامخانو بلك يا خمت فكرو تزاريبا دحرقن قص كالي هو كامو مسبلة تو قص كالي هو دونجيسو سخاعة بس معاملو بك أرنجزو مالتي دحار أي برانكيو إلهتو مالتيو أنا عليك سوون أوقع برانكو وانا أنا قعدت حياة الله كويلة حفتين عالكو فكرك أيه انت حياة الله كويلة دنجيسة أنا نزغل حفت أيام من منجري بلنا نالكو سنت أتزارب لا من تأيات يعني عيلة بقى تبساج نيرة إلو مالتيو إن برانك إيلاتا خاو بقى أنا سي نعاخسي بلا كم حفت إغي كم حفت جين كيرو أخوي توي عيلة حديرجن بقى أيدلن مالتيس نعاخ خير أخو وإلى حديرة بسرعة خمسيس الجورة نجرس عيب اللين بقى مالتي أتحسسوا خمي خير أخو توي عيلتي بقى هم جلا إلي ولني لازم بقى خواخس
كفل لفلس أيبلنا ولا منم دا زليبنا تخونا كام حاوي كام حفتي ولا تخونا كير أخو علقنا يبلين جدني أبك معلتي خريك خراخبك اللي بدلي الوا مالتيو بتعمل إيه خبيت مالتي كيو علىكو خواخ عمان من الفلين أنا قريب اللي كواخي من مية زي في الله الفلين الخعاية بالليل الوانيو مالتيو أنا خمد بهالو بك خواخس الفلين نجر أي بالليل بيتون ريهم واقم كل نجر تفكر يا خم تفكر خاطر زاري وقتنا لا نص مسكالة أي برانك لا تنينبر إن وهو تتقع جيفت خاء عادي حلا مالتيو شوف كذي نوم خاء ورق ساعات ورق ساعات واجا كل تميت الشيح ورق ساعات تجازي ونيا أي كافتون صراحة خافت وهم زخنون جن بشومو بكل نجاريات عشيقة ساعات تجازي ونيا جيفتي مالتيو أنا سي نعخاسي يحلى كايو جفت مهاوك عاسي بدعم يزفتو استي كل دميتي الشحيرة جفت سجزسي نامنيا تحيس لزغانتي بس تسوى بخل تميتي الشح جفت ما حسوى ما أنا توقع أنا سلام كفترية كله كامل حليو جن وكل نوشت خاجر كان سلام يزبو إلى مكيرة رأيه كويلا جن سلام لبهال يلن نا بقى وتقلتي لخن نجر مزراوي ليك مبر سلام كفتر هندينه إيا إلى زلا مالتي ومحنياتو بقى أتحساس بقى وساس ناسي كلي يا زلا بيت الهم أنا عليك سوون بقى خام حاولنا انتاي بقى خون مكورينا من ميولنا جين تقبل دا أي تقبلن بقى تتقبلات سيئة اللي تقبلات تخاع قدايا أي زلزلو مالتي نليلي نساون خرقنا تزاروت نيرا انتا إعلا بلت نيرا بيت ليلسي أنسكم تسخاريو كانني إخا كام كاليت حفتي كتقاربني تسفى جبر كم دينا الكسي كاملة يا بيتلي ذا ليلي خبقاروا بالبيتلي وا خند كل تميت شيح جيفتن هاي ساعات ورقي صف جزيئة نود لسوق جزيئات له النسي خمي كرأي با كم حفتا بيت خدك أروال بيت الهم كم كاليت حفتي كوين أخدك أروال يلدلت ولا وزو زروات زينة تزاروات سي أفا تزاروا ولا بك أيامبر كأفا نقول كذلكو دي اللي خا عليك كامل الحياة دل زلا أنا تزاروا ولا بيتلهم بقى صبغ يكونن أبيتو زو كومنت كنتم تسوي لتصرف له أنا كو حد جزسي بقى كومنت بصحف سجدوا فوا وتلاقي يجوركس لافتنا كومنت كان بما بقى لايك يجور كلهم لو تقول ساعات نني مهنات كومنت سي ويني أبيت هزبي بصرف تصاريف كالملس نجركو إلي كم زلكم تصاريفكم بيتلهم كترحق كاليكس كاي مسلكم مهناتو سبن دحر تصاريفكوا كم زي بك لا هل خيلتي وكا نسا هذه مجمرة بسلام كتجمرة كتود آخذ قرارز حاسب عنيرة كاو بك أو نتحلالخت مسكرت لي اللخعة بك نساون هل حزوا مالتي حزوني لعادي ماتو أنا سلام مخفطر بك نجرت لي كي صح لو زنورخ ملس للنيرني جن أيقونن
ብትለይኮነሉ ምክንያት ከዓ እቲ ኩሉ ዘሎ ብልበይ ከዓ ሎማዓንቲ ክናገሮ እየ ንዓለይ ክሲላ ማለት እዩ። ምክንያቱ ህልኽ እንድሕር ተሓላሊካ ከቢድ እዩ። እንድሕር ኣብ ህልኽ እንድሕር ኣተይኻ በቃ ዘይሓሰብካዮ ነገር እዩ ለጋጥመካ ለኸይትፍለ በቃ ህልኽ ይሕዘካ። ንሳ እኳ ከምዚ ገይራትኒ ሰብ እኳ ከምዚ ይብለኒ ኣሎ ንምንታይ በቃ ክኾነ የብሊ ልህልኹማ ክገድፎ ኣይውለይ ኢኻ ትብል ማለት እዩ። እና ጉድ እዩ ናይ ሎማዓንቲ ትርእይዎ ኣለኹም። እዛ ሰዓት ኣይተኸፈተትን ሰዓት ምዃና ግን ብላዕሊ ተርእያንያ ትፍለጥላ እና ኣዚሕዮ እንታይ ጊፍትታት ኣዚሕዮ እዩ ዝብላ ዘሎ እና ሳውን ይሙቸኒ ጊፍት ምሃብያ ትብላ ማለት እዩ። እና ክንድና 200,000 ውህብቶ ዝተውሃበ ዕልል ይምበይ እንታይ እዩ ወሃብይ ክልኣኻ ይልበሃል ምስላ ኣሎ ዝሮ ዝሮ ምስላ ጠፊኡኒ እምበር እና ብፅቡቕ ይመለስ ኢሉ ተቐቢሉ ኣሎ ማለት እዩ። ድሕርሕር እኳ ኣይበለይ ብስሩ ድሕርሕር እኳ ኣይበለይ። ኣብቲ መጀመርያስ እቲ ስፉ ኣይቅበል ኢሉ ብግዲ ተቐቢልዋ፣ እቲ ናይ ወዱ ኣይቅበል ኢሉ ብግዲ ተቐቢልዋ። ንሃዝኻ ኣዚአና ሰጡታ ውህብቶ ጊፍቲ ትብለላ በቃ ምንም ድሕርሕር ኣይበለን። እንታይ እዩ ዝሕኽዮ እንዶ ብቻ ኢልዋ እምበር ምንም ኣይበለን ማለት እዩ። እንታይ ኮይኑ በቃ ምክንያቱ ኩሉ ነገር ስለ ዝርኢ ዘሎ ካብኣ ክፍለ ስለ ዘይደልየ እዩ ኢሉ ኢለኒ ባዕሉ። ወይኔ ጉድ እዩ ጉድ ነው።